بس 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 هاي بس بس. إلى أهلنا الكرام في حارة طيف، توجد عيادة متنقلة في الشارع العام. من لديه حالة مرضية يرجى التوجه إلى العيادة المتنقلة للمعالجة. يوسف مو زيادة تصبغ نقص. لا. من هون من حارة طيف وصارت الأوضاع، نطلب منكم المساعدة، خدمات طبية. هاي اللي معاه كنا نستلم دوانة من عامودة اللي زارعين كلية، أنا عاملة كلية، كنا نستلمها من عامودة. بدنا المساعدة منكم، بدنا شعب حارة طيف لأنه أوضاعنا في الخدمات الطبية سيئة، بدنا المساعدة منكم، والله يوفقكم يا رب. تيجي لهونيك هونيك بقى شو موجود عندنا نعطيك. النسوان وين؟ وين؟ 4 سنين.